ايه ده؟ بقول لك يا صاحبي، نعم. ال 200 جنيه اللي انت لقيتها دي نعم ايوه مال. بتاعتي، ممكن تديهاني؟ لا طبعا، ادالك ليه؟ عليها صورتك ولا ايه؟ اه فعلا على صورتي. عليها صورتك ازاي؟ دي مزوره دي ولا ايه؟ ايه يا عم ده خوفو يا عم اهو. انت خوفو؟ ايوه انا ده. انت ده خوفو؟ ايوه يا عم انا. سبحان انت. خلاص ما انت خوفو، امسك. ماشي. ممكن تديني 200 جنيه اللي في ايدك دي؟ انهي واحده دي؟ اللي انت لسه واخدها مني دي. ليه هي بتاعتك؟ عليها صورتي اه. على صورتك؟ اه. خد وريني كده. ده مين؟ ده خوفو. وانا خفرع، ده اخويا. بالله عليك من ساعة ما مات وانا بلم كل حاجة ليه. معكش لاخويا خوفو تاني؟ معايا كتير طبعا. طب والنبي لا تدهني. اخويا خوفو، اخويا خوفو حبيبي، حتى ريحته فيه لسه، ريحته جازلي كده. بقول لك ايه؟ إيه؟ والنبي معكش